والسلام على رسول الله. جبت لكم هذا اليوم هذا الطبق نخدم نطيبوه مع بعض. كما راكم تشوفوا عندي صدر دجاج، عندي جلبانه، وعندي البصل. كما راكم تشوفين درتهم في القدر، وهنا توابل: كزبر، كركم، كاري، فلفل اسود، شوية راس الحانوت، وقزبر مرحي كما قلت لك، وزنجبيل. كما راك تشوفي هنا عندي الطرشي، كما راك تشوفي راني نقطع فيه دوائر. راني قلت لك نحشو الحلو بطريقة مختلفه. وهنايا القدرة تاعي ذيك راني غليتها ومرقتها وخليتها فوق النار. وطبعا الصدر تاع الدجاج عندي هذاك راني درتو يترحى. وهنايا راني دوك جيت للطرشي، راني نقي فيه، غسلته وراني نقي فيه دوك الاخرين بالداخل. كي تواسيه ديري شوية ملح في صبعك وحكي له الداخل باش يعود بنين، وقطيه عشوائي كما تحبي. شوفوا انا راني قطعته عشوائي، نكذب عليكم كم ندير في الرونديله مع خوتي كاش كاع منه نقطع كيما جيت تجي، كيما راك تشوفي هكذا حتى تكملي الكمية اللي عندك. وطبعا تكوني موجده كذلك التوابل في الصدر تاع الدجاج اللي درتيها في القدرة، ديريها في الصدر تاع الدجاج وملح. صدر تاع الدجاج قلت لك ديري له مغرف تاع خل ولا قارص ومغرف تاع زيت. انا ما نديرش البيض البنات، ما تخافيش راهم ما يخسرلكش. هنايا راني نقيت الطرش تاعي هذا وحيدت الصوالح، وانا جبت حبه تاع البطاطا هذون حسب الرغبة. انا ولادي يحبوا لازم بطاطا مقلية، شفتوا عندي واحد الطفل. هنايا راني نقي فيهم. تحبي هذه الطبقة تاع البطاطا هذو تحبي ديريهم وتحبي ما ديريهمش، انتي وولادك كيف راهم ياكلوا لعائلتك. كيما راك تشوفي كان نقيتهم كامل وغسليهم مليح مليح، ومن بعد نقطعهم مدورين كيما راك تشوفي هكذا، قطعيهم مدورين وابداي قلي فيهم. كي تحمريهم حطيهم بجهة. دوكا كي نقطعهم نخليهم شوية في الماء باش يخرج لي هذاك النشا اللي في البطاطا هكذا كما راك تشوفي. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا حبيبي يا محمد صلى الله عليه وسلم. كيما راك تشوفي هكذا البنات، راني طولت عليكم، ادعوا لي البنات، راني محتاجه الدعاء من كل مخلوق صغير وكبير، ما تنسونيش بالدعاء. كيما راك تشوفي هكا جبت هاد القدرة ودوكا نبدا نقطعهم ونحطهم فيها هكذا كما راك تشوفي. قطعي اللوحة تاعك تاع توسي عليها، تقطعي لها الخضرة ولا قطعي بيدك الفوق كما تحبي. كيما راك تشوفي هكا زعما عندك راني ندير فيهم كيف كيف، والله والو، وحده نعليها وحده ندليها. كيما راك تشوفي هكذا حتى تكملي الحبيبات اللي عندك. تنقيها وتقطعيها، حطيها في ديك الكسرونه اللي فيها الماء شوية ملح وخليها. كي تكملي وتعودي راح توسفيها قطريها وقليها، حمريها شوية مليح. وهنايا عندي صدر الدجاج درت له كذلك التوابل اللي نفس اللي درتهم في عندي ملح وقزبر وكركم وكاري، شوية راس الحانوت، زنجبيل وفلفل اسود، قزبر مرحي البنات ما عنديش الاخضر. كيما راك تشوفي هكذا وخلطيهم مليح مليح عجنيهم. وهاني درت لهم واحد 3 مقارف تاع la chapelure. تحبي ما ديريش ما ديريش، ما تخافيهاش، انا غير كي لقيت شوية جاري درت له la chapelure. وهنايا قلت لك راني نحي الطرشي راح نحشيه بطريقة مختلفة. ها هوليك الطرشي او الفلفل الحلو، كل واحد كيف يسميه، او الفلفل الرومي، اخوانا المصريين يقولوا الفلفل الرومي. هنايا راهي كلها تلصق لي في هذيك الوسمه اللي نقطع عليها. راني درت sachet باش ما تلصقليش، sachet هذاك تاع الخبز يا البنات. حطي لكم الكمية تاع اللحم اللي عندك وعبزي بالكف تاعك باش تلصق لك منه ومن كيما راك تشوفي هكا هكذا، وخبزي هاك شغل هكا هكذا. وراكي تكوني موجده المقله تاعك باش تحمري فيه هذا les rondelles تاع الطرشي بصدر الدجاج كيما راك تشوفي هكذا. راهي غير كمية شوية تاع الدجاج، ماشي بزاف، ها صدر، ربع صدر، ودرت لي ما شاء الله، الحمد لله يا ربي. اللهم احسن ما بين ايدينا وايديكم ودمها نعمه وحفظها من زوال يا رب. هنايا بعد اللي قليت البطاطا وقليت تحمرت هذيك الصدر تاع الدجاج مع الطرشي، دير ديك الحبيب شوية تاع البطاطا، تحبي ديريها من الفوق، تحبي ديريها من التحت كيما راك تشوفيها، وديري لها هذيك الخلة اللي نقوا بها الاسنان كيما راك تشوفي هكذا، الالواح الخشب هذاك اللي نقوا به السنين، مخدوم من الخشب هذاك ولا من اللوح ولا ما على باليش، كيما راك تشوفي هكا. ما خلى، استغفر الله ولا حول ولا قوة الا بالله. هاي ليك القدرة تاعي تاع الجلبانه طابت، وهذوك في tranches تاع اللحم هذو مع الطرشي، شوف كيف راني درتهم. دوك ندير لهم شوية بطاطا في النص، parce que علاه انا ولادي ياكلوا البطاطا، قلت لكم اللي تحب ما ديرش البطاطا ما ديرهاش. ها هي لك البطاطا كيما راك تشوفي هكذا، ورافقتها بالطبق تاع السلطة، في السلطة ورق خضر وخيار شوية بصل، والحمد لله هذه النعمة فياضه، اللهم لك الحمد ولك الشكر. وهنايا راك تشوفي كيف راني قطعتها لك، جات ما شاء الله وجات طري والله ما تخيليه به المقرف تاع القارص هذيك اللي تليها ولا الخل ولا هو مقرف الزيت. وهنايا الطبق هو امامكم، اتحدث عن نفسي، ان شاء الله تعجبكم وتجربوها، وما تنسوناش بالدعاء وما تنسونيش بالاشتراك واللايك. شكرا لكم، شهيتكم الجنة.